صباح الفل عليكم. الناس شغلة نفسها بصاحب صفحة اسمها ايجيبت كده كده. اللي بيقدم المحتوى ده يعني من أفضل المواقع أو من أفضل الصفحات اللي موجودة، اللي هو صاحب صفحة ايجيبت كده كده. الشخص ده واحد ما بيظهرش نفسه قدام الكاميرا، حابب يعمل خير، يشوف ناس تعبانة، يشوف حد محتاج فلوس. يعني الكم حاجة اللي شفتها له يعني كانت كلها خير. يعني ربنا يكتر من أمثاله يا رب. بس في حاجة لفتت نظري وعشان كده قلت أعمل الفيديو ده. ليه مصممين إن صاحب الصفحة دي تبقى إسلام فوزي؟ تخيل أنت مثلا بتعمل خير ومش عايز الخير ده يطلع للناس، بس ده بتاعك انت، يعني الخير ده انت اللي عملته، وتلاقي كل السوشيال ميديا مقلوبة وخدت الخير ده ونسبته لصاحب صفحة تانية. المحتوى بتاعه ان هو سخرية على بعض الناس او بعض الفيديوهات، هو ده المحتوى بتاعه، ويقولوا انه صاحب الصفحة دي هو اسلام فوزي. انتوا جبتوا التأكيد ده منين؟ يعني تخيل حد بيعمل خير ومش عايز يظهر نفسه، وهو قاعد في امان الله، وفي الاخر يلاقي السوشيال ميديا كلها مقلوبة وعمالة تقول ان صاحب الصفحة ده يبقى اسلام فوزي. يعني يبقى بقى يعني اللي بيعمل خير ده قاعد كده بيتفاجئ ان الخير اللي بيعمله وكل اتنسبت لواحد تاني خالص. انتوا جبتوا منين التأكيد ده ان هو صاحب الصفحة دي، ان اسلام فوزي ده هو صاحب الصفحة؟ ليه تنسبوا له حاجة ممكن قوي ما تكونش بتاعته، خصوصا انه طلع في لايف وقال مش انا، وفي كومنت تاني قال والله العظيم ما انا. وبعدين ليه الناس مصرة قوي كده انها تعرف هو مين؟ يعني مش ضروري تعرفوا هو مين، هو واحد بيعمل خير ومش عايز يظهر للناس. يا رب الناس كلها تبقى زيه، ويا رب كل محتوى اي حد يبقى زيه. لو جاب شكله يقول لك يعني هو لا بيجيب شكل الناس اللي بيساعدها ولا جايب نفسه، يعني هو بيحط شاشة كده على الناس اللي بيساعدها وفي نفس الوقت مش ظاهر نفسه. يعني ده خير، هو بس بيقول للناس اعملوا خير، يعني هو بس بيدي دعوة للناس اعملوا زيي، من غير ما يظهر نفسه ولا يحرج الناس اللي بيعمل معاها الخير. يعني لا هو ظاهر في الفيديو ولا بيظهر الناس، غير بس شوية أطفال. لكن كتير قوي من الفيديوهات اللي شفتها له بيحط زي علامة على الشخص اللي بيساعده. فسيبوه،